من غير مجمريون فقرين بركان مالدي بطعمي وزحزن عبد الحج ساعات بسوشيال ميديا ترف بحري ترف درون زولو عزيم كبرت قالات عبد السوشيال ميديا كبير يكون تجام هو عطاني سوقع وينقري لي امبري انا بزح نجر ولا بسقاي حواتنا يهون قم بزحات كثيرنا إلى بزحات حجي بدون حسابي صحفة له بدي تايم له مسيلكي مروخ قال بزح صحفة تعبزي صحفة له صحة له قال سلام تخاتلتي إز channel نقعنا بالchannel بسلام مزام إن شاء الله حجناهم هم تلمذ سبسكرايب نجيهم جمرو صارنا لو ما تحديش مزارة البداية حيزنا مسيراننا سنة قدمي إز channel شح سبسكرايب بس نتي كلهم ذا فيديو زيا حدش سبسكرايب نتي بزا فيديو زيا حزغت إننا فيديو بديت جبرت لك أطير بديت ماني بديت ما بديت جبرت لك بمن ديكو عم يبكات من زلال غير ما عارف زين هاي بقول بلبي قتل مستير نعل لا خالص سبك حزلنا زي ندل منه بديت جنبه مستير هو مستيرنا نعل لا ما قتل له كيف ما هو ما مستيرنا نعل لا بديت جنبر ما خالص سبك حزلنا زي ندل دي مسيرنا نعلاس نخاف دفع ادخل وبعد دي هو مسيرنا نعلا نصحف الله قالك داري واي تعال اما توبع فتح سقط خفته اوي ما حد هذا خرجني تنقل ما بدي اخذ لك لا صاحبتي هذا حرح ما كنت هاجرات ما فلالي دب دي دس بالك اصوع دمبل ابغزنا زركب بدل جمر ابو ماني دستي انسسا فطور سبسك جبي دمو ايما سبسك يركب دمو دمو دققتي حاسخو غزا مان دو لم تايتكم دو راديو وي طلع كده اوكي هم سمعنا جايز استحد حوناسي تهم لله سمينا الملس تيك توك او كومنت قلت سبلو سون بفتوات بحالات التوقس ايو سون تردي ويو نعا خصلي تحضير له هونس كل صباح حفشا ግን ፎቶካ ይሞ ያለው ማአንቲ ምስ ህዝብካ ክትላለያ ሚዲያ ገል ፕላስ እውን ተገዳላይ ሙኻን ካውን ሰንፈልጥና ሚዲያና አዲምና ካዘለና መጀመሪያው አኽቢርካ ንሚዲያና ንጋሻ ሰለኾንካ ደሞ በጣም የለመስክል ያው ማህራ ሚዲያ ወድ ሹቅካ ትፍለጥ تخكلني عشان مخمن يست مجمرة. يا أنا شماي مامو نقص بالوا مامو نقص تقولون. مامو نقص تقولون. أوي توليد أوي. يا توليد عاول خلنا عليه كوينو أو تصعد الله خابيت خابينا. يا قطري وخمس في اللات أفت قطر لما أنا قطر صراحة لما ما نمسوي فلت أيو تعابيا. يا وفتي زلنا خابنا ما نحرس كايز نبر متشم ناي قطر صراحه سي اي تقرا مزحتي بمزحتي سلك ناي كل نجرنا صراحه ناي قطر كل فلط مروح مزحت سبي فلط ايو حكم الصراح يا صراحتي بخمزي يا تمرتون او اقرا ايو ناي هذا ساعتي يملن 4 دقائق ايو تزتمهر له قرا يلغى 4 دقائق قرا ايو 4 ملفين بان نقول حسب بندو نقول تسيغا 4 دقائق تقعيز خاص لاتي خاص اي مالسي دحانيو بخالي انصار تلخيو مات بخلت ساعات الخودنيو ونام خالي بزح تاريخ له عدنا نفلطنا نتمرت صقم صاغنا 4 دقائق قلال الخيا زرو هو قلال يا مالسي ناي من منقدس بزح زخبد نجر يكون ان 4 بقرا انا دارغن حزه زح شيء لنا حزنا يو عرفت خاوينا ያው ዚ ይመስል ተታዓብያ ካሊ እንት ቦናገሩስ ትምርት ቤት ነይኩም ዮ او خشاو هاي سكول ان هاي سكول دمان اشتي خاب ناي حدا ساعه تخونيا اليمنتر 4 دقائق يعني ساعه تخونيا يا ترغي نجزا بخر ديخا همي اي نين بحال معاي لني خلاي خاصخه او خلاي سو صراحه بدن بتحجزني رخا ناي قطر صراحه سي صدرخا حجز خاي مخاني رخا مالتي واي سرحني رأي ناي قطر صراحتس بدن بيسرحني رأي قاوغستي ياو مزحتيو همو يعبي توليدو هاي سكول يصح ودما قاليو قارصونا سرح عالمي لاتي تفالي هوتي قصلمو كغطر استي معازي خوتيخا نا سرح هوت معازي خاتيخا ያው መውዛሕቱ ሲለዝና ወርቅ ገለኻ ብ 2008 2009 ነካብና ወርቅታት ገለ ምንቅስቃስ ጀሚረ
سلشان عصرتنا كابل عصرت حدا كابل ما في حالي أتي زخون الاستارية أو سكي تقلالات ناي بوليتيكا خناتات تقوم بزح يكون نيرجينا أو سلتنا هنصنح أو زلنا لما تقالسنا قاصيلنا مالتي قالت كم جمهور خجمر خاني خم جمهور إيوه حزاب تيك توك أنا ونا تيك توك الفلتك خم جمهورتونا أو قرية تلخص نقلد خا ناس حاجة سات بقى كونتنت خاص سوون فولتو عم بسمعنا جايز استحسهم أو كومنت سيكشن أو بدنا هسي أغتزل بلانهم استسمينا حاول أن نلس بروفايل كتصبق مع تقول عدل لو بقى أمس حدا أركي حوري شو من خير بالقبل لا زمان بقى أنت الله جلس بحيلو جزاء قد في عم باب تجي بقعد حريد الكي كنا نقبلها في إيربورت خبز اللي بال ناتيجن كله درجة خابهت أنا يسأل سيد الله ولا أقرن ده تقول كي سيد الله ناتجن بقى تسأل في بروفايل دلة طرح كاو نتت بهند أبز ما عاد حلف الله بقى ada أتوا أتين دنا أمريكا أبت السودان يقارن كاو عم ببعد حزت كل سبب بيت سبوا سيدس بين طريفة بس وذن هنا أنت يتفيها ويو نستعلى عليه هنا خبط لنا وا بس كنا عنا إذا سبيت أخونا نحتاج تتفاهم حري أركيك وعيو لينغو يدور لك نوح معتي با أنت عربي أدفع ناقد خذ لنا مع فرصة سكي ما دلنا قد فاود الدباب لنا ويا نخي دا أخي جلس وحنا خلنا سلام بلني حبافني وا من دخي من يخسخي ليه دخي نو ليان اشتغوا عليا سلام بلني وي my chance is pregnant واي من دخي شو قصة أنا شو ما نعقبه ولدين ضربوا مني اي مني تتميس نزي امتي وي بس ما هاي امو كان متصدق حقف لكاي قرب حجزني تولني حجزي تاشمو مشالو تاشمو امتي هو انبابا هو ابد قد مقول سب تطمطم كاس نبع الكيسبوا زبان حقي وبا حب هلا أتي عاركي قدف بقى سقعد رهتي دسحق نتشن تايد عمو قاشة تمتي تقبلت قاشة إنا خا حزبنا خا نعنا يبالي بقى قلنا قزاوي عم ببار قبر لي كان نستفت تخنشو لنا لي نسدو تراهم كعلي بابنا راي ودباي واي درجة إهين لنا واي ودباي درجة إهين لنا كنا نستي كاو أنا الجدي فينا واي إلين جميرة واي حنت سويت في الله الصبح على سعودية عربية بالسودان مثلا أمبر لا عليك الله أكبر لا واي أم بباقي في تجزا بدي حري الله ده لهن حنت متخلي الله ده ولا الساعة صوب الكتوي أيدي لا خلو هلا كبر نقولين أنا تحبس نتشم إحنا لين وين بقى علل من أيكون لين بقى هم سمعنا استعغت اللي بالناستي حدا فيديو سمينا المنس لحركة عندنا نقولكم أجيبوا حساب يسحب له عندي تايب له مسيلكي مروح قال بوزح صحفت أبزي سحب له سحق له قال حدا نقدر نقولكم أبحر لحد أتيها ما يكتلك هم بعضيله زي حزوها ترديكم مني لايكاس كنتو يترفين علو دبانا بخورن حساس لدن ناتي ودي بخورن حساس لدن وين زأمنوكا زفتوكا لعلو كل دريكا كبر حونا انكو عمروخ كونكا انكو عسوو اي كونكا إذا أديو ولادي تغن نايب حقي عدلنيا أديا بحقي بزيادة اسكا نزابي دزي الله يقبرو أنا بكل سب كتبتح كومون ريبوست قبرو أخم فولو زي قبركم فولو قبرو خبراتي وات أبزو كومنت دما فقرخم نزحاونا قلت أوليخم بخورن حساس لدن ناتي ودي بخورن حساس لدن وين زأمنوكا زفتوكا لعلو كل دريكا دعيقانو كلهم إرتراويان سلامن قسانة فقرن يحبو
كم خوينا خا دحري خانن نفس دراكم كان نفس دراكم كانوا كلكم يحقفكم يرئيكم آمين مادري ولادكم تحققوا في الساعات يعبكم كل تسقم مكان شجر حليفو نبره ويبسحكم آمين مادري معري معاك سلام من قد قولنكي سلام الرحمة كمي وعلك أميتي زبير مسكن زودي كمي كأنكي دحاني دحاني ماميتي أنا راسل دحنا ماميتي سلا صلوت كده ننبر سلا صلوت كده ننبر علينا ماميتي الرئيس زودي دحان تمرق الصحة آمين تمرق الصحة زودي آمين ماميتي آمين لملم رقات آمين لملم رقات تمرق الصحة رقت كايا لملم تزارب كايا خلم قبرلك آمين ماميتي يرحمك زوارك فوق أقابي داقر حزلك آمين فوق أي رقسك ديوتا آمين نزا حاونا ماميتي معرف جنايو اسكا اب كومنت تسفان مورالن زهبن كومنت تصحفوا ليكم نزا فيديو زي الله يغبروا خمون ريبوست غبروا اخم كم لمود ازيو مهارن ازاناغ عن زخونه مدبات يزلكم كمصي فولو مغبار ايتكمو كبرتي هابله يغنيلي عم بسمعنا جايز سي حسقوا او كومنت سيكشن او بدنا سي اغزل بلانو استسمينا حاولنا نملس مسف قريتكا بلعخا مستتخا ريهم حديش عينتا كفافلا مصيلو بطعمي صبق جميرهم ملو اب كل خصافع خلالو ريو بقى تحصب بطعمي صبقي سلازي انا غزي الله خبرات تعذبتي دق تبعتو ونغزو كل غزي بقى هم جا غيرنا بقى ابرت فيهم جا غيركا مخديا بيعاتيخا حصيبكا نغزاخا ودي الله لايك ايترس يقن يلي ايساننا غاصيا نش نشخا بهاجر جرمن يقن يلي اسمع من اللفظ قدس برهن داي زي انت داي زي وسد دس بلك خمسي كابز دس بلك اوسد انا تكوسد هو تخلو محوي بعز بلك زاخلك اوسد شجرك فتح وشجر كفتح حلم لي قاعدي هذا البخاري ابره هو وسد تخلو محوي لبي لبي تخلو محوي لحدكم لبي يلبس كمان لا حاجه لا ميدي خميس قبل سند تريس خليل ولا حق برابر اتكنا في انه فلتوني خندك زي عندي ودي قني نجزي عندي انا قصري انه مس صببل فلتوني تبارك الكاميرا تقول ابي يقول لك من السماء ولا مريض هو بنا سمعت خلي لك مرحبا بنا سمعت تقول زقول انت ايوه جنزل سلدي وسد مع حدث بلك كاوس معك وسد لا حاول يسد ذكر له زاغلك كاسال الكاوس انت مرحبا وانا بالبخاري نايب البيت خلو محول كان صار له وسد علي الكاوس ناتكاي شجرك فتح هو زقول له تمر ناتكاي ازرعيو هو ناتكاي كلنا حي نعقد خلو انت مرحبا انت قبو انت بروح ابيت انت حيواي يرقم تعصم سيلك مرحبا انت خيسني واحد يبقى كيف تخلو محوي واحد انت كل كل عذاروا بلله عللنا لك غزاته زوج هايتك انت مرحبا تكو خطراي انت بروح الكنت لما عندي اياه بنفسنا سقينا حماق يعني احنا تو قومك تقول يعني كاي ربط اخي دي توسخ اخلني انت دي توسخ اخلني مرحبا وسخ كاسي لبلعيو وسخ ندور اخلني اوكي هم سمعنا جايز استحدا حوناسي تهم له سمينا المدرس ببيتسب المسألة خي تقبلي أنا مفلات وبعالها مفلات وتصلي أيه هون أوريدي هذه اللي تفولت أسكت مراعي تخلي نهذا السبب شو ميلي مراعي الخايف بيتسب المسألة أمين خاكت مراعي لك فليت خايو خزكو عمري إخي مرعي خيس ناسبري إخي كأوتصلي حدا رخي هو تخلص لك خدمة لو على الخمسين الخا للك أنا قرت قد بالخا لسني خوين خا من واري أنا اللقف هو لا قروت لا راخا مرباش قال لا بزح يمت مثلني يسوي الباس لو منام ابزاهنيا ودلا سوشيال ميديا لنريو كله تخكل ማለት يخوني እሺ ጽቡቅ ያኒ ላሚሎይ ማቲ ቲክቶክ ጀሚር ኸይ ና መጀመሪያ ቪዲዮ ኸታይ ነራ መጀመሪያ ልሰርሕ ዋዛና እንጀራ ገለያ ሓደ ትሬንድታት ምስዓድና ይኸዲ ገለለ ጀሚር እዩ ማለት እዩ ኢንስታግራማይ ማለት ኢና እንጀራ ግገር ተይድንስ አማርኛ እንደው በአማርኛ ይጀምርያ እንጀራ ግገሪ ካለኝ እናቴ ቤት ሄዳለሁ ለትሬንድ ሞጥስ ሁሉ ወላት ለሰርሐሉ ማለት እዩ
obviously ستمرعي تخيدس انجرا يغاغرينيو እና ዝሃምዚ ዓይነት ኣባና ይሰርሕ ቅፃም ትግራዋይ ተመርዒ በተለይሲ ዳቦም ትጋግር ይኺ ገለይናና ይፃ መጠቃት ምጥቕ ይኺ ኩሉ ዓይነት ስራሕ ትሰርሕ ይኺ ሓደራሙ ይንስንስል ገለይለና ሓደ ትሬንድታት ጠቕላላ ምስ ትግራዋይ ኤካፍት ይዋይ እንጀራ ጋግርቲ ይብኒ ለወደዋ የልኸድ ኣይትኸዲ ማዓረይ ኣንደኽ ትኸይድኸይ ክልተ ባልዲ ኣይትኸዲ ስለዚህ ዳቦ ለተላመዲ አንድ ምሰደው خلህ ዳቦ ተላመዲ ቂጻ ተላመዲ መጠቃለስ ለልት ምጥቂ ትግራዋይቶም ተመሪሕ መጠቃለስ ለልት ምጥቂ ሰዋለ በደንብ ተላመዲ ኩሉ ዓይነት ፀብሒ ተላመዲ ገዛም ውልዋል ምጽራይ በደንብ ምጽጻፍ በቃ ሓደራሙ እዚ ኣቀጽለ ቢላኖሞ እዚ ሓደ ሰሚዕና እንመለስ ብጣዕሚ ዝሕዝን ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ብሶሻል ሚዲያ ተረፍ ባሕሪ ተረፍ ድሮን ዝብሉ ኣዝዮም ከበድቲ ቃላት ኣብ ሶሻል ሚዲያ ከቢድ ኩናት ተጀሚሩ ሎ እቲ ብጣዕሚ ዝሕዝን ነገር ግን ሓበሻ ማዓሲና ንምሃር ብጣዕሚ ዝገርመን ዘሎ ኣብዚ ድሮን እንተኾነ ብሚልዮናት ዝቁፀሩ ኤርትራውያን እንተኾኑ ተጋሩ እንተኾኑ ጠፊኦም እዮም ኣብዚ ባሕሪ እንተኾኑ ብሚልዮናት ዝቁፀሩ ኤርትራውያን ተጋሩ ጠፊኦም እዮም ኣነ ብጣዕሚ ዝገርመን ዘሎ ነገር ድማ እዚ ክልቲኡ ኣብዚ ድሮንን ኣብዚ ባሕርን ጠፊኡ ዘሎ ህዝቢ መንቀሊኡ በዓልና ዘይምስምማዕና እዩ ኤርትራውያንን ተጋሩንሲ ካብ ዘፈላለየና ዘመሳሰልና እኮ ይበዝሕ ብሃይማኖትና ብመንነትና ዋላውን ብባህልናሲ ዋላውን ኤርትራዊ ኮይኑ ካብ ትግራዋይ ዘይወለደ ትግራዋይ ኮይኑ ካብ ኤርትራዊ ዘይወለደ ሰብ የለን ኣብዚ ሕጂ ሰዓትሲ መብዛሕትኦም ዝፃረፉ ዘለውን ህዝቢ ወኪሎም ትግራዋይ ባኸምዚ እዩ ተረፍ ድሮን ኤርትራውያን ባኸምዚ ተረፍ ባሕሪ ገለ ክንባህል ከልናሲ መብዛሕትኦም ኣብ ስደት ዘለው ሰባት እዮም ዝፃረፉ ዘለው ነዚ ምስኪን ኣብ ዓዱ ዘሎ ህዝቢ ኣብ ዓዱ መከረኡ ዝበልዕ ዘሎ ሰላሙ ሲኢን ዘሎ ኣብ ዓዲ ናጠመየን ናፅመአን ዝውዕልን ዝሓድን ዘሎ ህዝቢ ኣብ ስደት ኮይኖም ኣብ ጥጡሕ ባይታ ኮይኖም ዝፃረፉ ዘሎ ኣነ ብጣዕሚ ዝገርመን ዘሎ ነገር ግን ሕጂሲ ካብ ዘፈላለየናሲ ዘመሳሰለና እዩ ዝበዝሕ ኤርትራዊ ተጋሩና ተባሃልና ካብና ዝፃረፍና ንውዕልሲ ኣብዚ ሕጂ ዘለና ጀነሬሽን ኣብዚ ሕጂ ዘለና መንእሰያትሲ ካብ ተሓባቢርና ኣካውንት ንዓፁ ካብ ተሓባቢርና ንህዝቢ ንፃረፍሲ ተሓባቢርና ዝኾነ ኣብ መንጎ ክልቲኡ ዘሎ ህዝቢሲ ሰላም ዘይንፈጥር ኣብ መንጎ ክልቲኡ ዘሎ ህዝቢሲ ሰላም ፈጢርናሲ ነዚ ኣብ ዓዲ ዘሎ ህዝቢ ሰላም ዘይንፈጥረሉ ብሓቂ ኣነ እግዚአብሔር ብጣዕሚ ዘሕዝነኒ እዚ ሕጂ ኣብ ሶሻል ሚዲያ ኣምፂኹሞ ዘለኹም ንስኻባ ከምዚ ክንባሃል ከልናሲ እዚ ህዝቢ እኮ ቅሳነት እኮ ይብሉ ኣብ ዓዲ ኮይኑ ደም እኮ እዩ ዝነብዕ ዘሎ ስለዚ በጃኹም ኣብ ሶሻል ሚዲያ ትበኣሱ ዘለኹም ሰባት በኣስኹም ኣብ ሶሻል ሚዲያ ውድእዎ ናብ ህዝቢ ኣይትሕኸሩ እዚ ኣብ ዓዲ ዘሎ ህዝቢሲ ሰላም ሙናፊቕዎ ኣሎ ብልቢ ኣብ ኤርትራ ኮን ኣብ ትግራይ ዘሎ ህዝቢሲ ሰላም ሙናፊቕዎ ኣሎ በቃ ሰሪሑ ህይወቱ ከዓሊ ሰሪሑ ናብርኡ ከመሓይሽ ሰሪሑ ህይወቱ ከጽንሕሲ ይደልሎ ስለዚ በጃኹም በቃ አንቶም ኣብ ሶሻል ሚዲያ ዘለኹም ዝተወሰንኩም ሰባት ናብ ህዝቢ ንሓኸርኩም ቁስል ናይቲ ህዝቢ ኣይትጉድእዎ እዚ ህዝቢ እዚ ኦልሬዲ ትትማሊ ዝተፈጠረ ስሕተት ሕጂ እውን ክደግሞ ኣይደልን እዩ ሰላም ይደልሎ በቃ ሰሪሑ ክነብር ሰሪሑ ህይወቱ ከጽንሕሲ ግደፍዎ በቃ ህዝቢ ኣይትጉድእዎ ንህዝቢ ኣይትሕኸሩ ብልቢ ኩሉ ህዝቢ ነናይ ባዕሉ ፀገም ኣለዎ ስለዚ በጃኹም ኢለኩም እዚ ቪድዮ እዚ ናብ ብዙሓት ሰባት ክበፅሕ ሼር ግበርዎ ላይክ ግበርዎ ኢኹም ኣንለይ ከም ሰማዕናይ ጋይዝ እስቲ ሓሳብኩም ኣብ ኮሜንት ሴክሽን ኣቕምጡልና እስቲ ኣቐፅለ ቢላኖ እስቲ ሰሚዕና ሓውና ንመልስ ሶ ናሎማዓት መደብና እዚ መስሊ ነይሩ ብካሊእ ቪድዮ ክሳብ ንራኸም ኬፍ